السلام عليكم، سمعت انا 57 ونص. الله يبارك، صباح الخير. يبارك، هنا قال لك 57 ونص. السلام عليكم خاوتي، هذا السوق ثلاثاء 28 جانفي 2025. معناتها بكاش اللي يقول لي بكاش السوق ولا راه الاسواق مسكره. واش سمعت انا؟ صباح الخير، لاباس؟ ما تصوروش، ما تصوروش. مش تصور فيه هو. ما تصوروش، ساعة الكاميرا دور كاميرا. مش نطلع عليها يعني. ما تصورش المال تاعي، ما تصورش. لا حول ولا قوة الا بالله. بالعافية، ما تصورني ما. فهمتوا خاوتي؟ قلت لك السوق اليوم 28 جانفي 2025، معناتها بكاش اللي يقول لي بكاش سوق. جاكم تشوفوا ها الشعب موسوس، ما تصورش متى. صعيتوا سمعتوا انا سمعتوا ما يسموش هذو 11 قرم، الله يبارك. هذا قال لك 11 قرم. وش معهم هذو؟ وش معهم هذو؟ زوج ذكور زوج انثى. ايوه، صقر صقر. الله يبارك، صغار. ايه، الله يبارك. ما عجبتكش ندي قسومة؟ سمعتوا سمعتوا هنا سمعتوا هذو؟ هذا 61، 61، هذا 5. هذه 61 وهذا 5 ونص. سنهم وش؟ سنهم وش قلت لي؟ ما تصور ما والو، روح. ما نصوركم. شو سمعت هذا؟ ما 900. الله يبارك. هذا قال 900، الله يبارك. وثم سمعتوا؟ صباح الخير، سمعتوا؟ قال لك 12 لهنا. هذا هاتي الشعب وش بيه اليوم؟ سمعت هذا؟ ما سمعت هذا؟ ما يا شيخ 15 و100. الله اعلم، شعب موسوس اليوم كي عاد الاسواق ما كانش، وهذو حاطين هنايا عليها راهم شايف. سمعت ما الحاج؟ 14 معاهم واحدة واحدة، 14 و100 هذا معاهم واحدة واحدة. الله اعلم خوتي، هذا اخر سوق عاد نروح ليه. هذا ما سموهش حتى يفتحوا الاسواق وبعد فرج ربي يسهل. سمعتونا؟ او باب الله، باب الله، سمو سمو سمو. انا عرفت السوق، ربي يجيب السوق ان شاء الله. يرحم والديك. سمعتوا صغار هذو؟ يدوروا برك. صباح خير، لباس خير. 5 ملايين و40 الف، فيهم زوج انثى والباقي ذكور، زوج نيدي. ايوا ربي يجيب السوق. هاي السلام عليكم خاوتي، تهلاو في رواحكم. سوق اليوم تعبان، ما درنا والو.